هذا التوت الباكستاني، شوف لسه عاده ما استوى اخضر، حيحمر حيصير التوت. هذا طبعا هذا بيت خلاني، بيتهم عندهم المزارع هذه. طعمه هو اخضر مره روعه. هذا يصير احمر بعدين توت يطلع شيء مره. هو اخضر وممتاز صراحه. هذه ليمون، هذه جوافه، هذا الرمان، هذه زهور رمان تخرج زهرة بعدين تنشف بعدين سبحان الله يطلع رمان. مانجا، هذه رمان الجهة الثانية.